شباب حسبوا حسابكم ان شاء الله الاسبوع الجاي واللي بعده بنسافر 4 ايام في مكان يحبه قلبك. 4 ايام بس شيف. اسمع، من الحين اول شرط اخر نور. ايش فيك طبعا فيه؟ غرفه الحاليه وهذا في فندق ثاني. اجل انا الغرفه بروحي على اساس اني انا اشاخر على كيفي وانت ويا الشباب في غرفه. لا انا بالحالي يعني. ها؟ انا بالحالي يعني. الحين تقول تبي وياه؟ لا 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 خله ياخذ روح. تبي اودي فندق ثاني؟ فندق ثاني ولا هو خله في غرفه وانا في فندق ثاني. وبعدين تعال شيف. ما هو كل مره تسوي لي كذي توديني بلا ملابس. ترى اليوم متفشل اليوم. ها هذا عدل؟ لما يسبح انتظر لما تنشف ملابسه.